السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيفكم جميعا؟ إن شاء الله يا رب طيبين. اليوم راجع لكم في فلوج جديد، وحنقدم مجموعة متميزة جدا من علماء السودان المتواجدين بأمريكا. في لقاء اليوم حيكونوا معنا شخصيتين مهمات جدا. الشخصية الأولى هو دكتور نمر بشير أو بروف نمر بشير، وهو يعمل في الهندسة الكيميائية وهندسة البترول. رجل له تاريخ كبير جدا في المجال، وحاليا هو في قطر يترأس مركز ووظيفة مهمة جدا في جامعة تكساس ام. وأيضا معنا بروف أمير إبراهيم. بروف أمير إبراهيم أحد العلماء المطلوبين على مستوى العالم في مجال الزراعة. نحن بنتكلم عن شخص قدر يزيد إنتاج الفدان الواحد من القمح، كان من طن ونص وصلوا ل4 طن ونص. من الأهداف المهمة جدا للمجموعة دي هي المشاركة في نهضة السودان في الفترة المقبلة، ودارين يشتغلوا تحديدا في ربط الجامعات السودانية مع الجامعات الأمريكية وإحياء روح البحث العلمي مرة أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي نمر عثمان محمد البشير. أنا بروفيسور في الهندسة الكيميائية وهندسة البترول في جامعة تكساس A&M، ومجال البحوث بتاعتي في مجال صناعة الغاز الطبيعي والبترول. حاليا أنا أيضا رئيس قسم هندسة البترول في البرانش بتاعنا جامعة تكساس A&M في قطر. واللقاء بتاعنا حاليا هو في جامعة جورج تاون في واشنطن دي سي، وده كان أول لقاء لجمعية الأساتذة السودانيين الأمريكان بالجامعات الأمريكية. والجامعة الكريم دي من علماء في مجالات مختلفة سودانيين، ساهموا مساهمة كبيرة جدا في مجال التعليم العالي في الولايات المتحدة الأمريكية، وأيضا عندهم مساهمات كانت فردية في مجال التعليم العالي في السودان. الثورة الشعبية اللي حصلت في السودان، الثورة المجيدة في ديسمبر 2018 أدت لترابط كبير جدا من مكونات الشعب السوداني داخل وخارج السودان مع الداخل في السودان. هدفنا الأساسي من التجمع الكبير دي هو إعادة بناء الصلة للمؤسسات الجامعية السودانية مع الجامعات الأمريكية، وأيضا في مجال البحوث العلمية وفي مجال التدريب والتأهيل. والهدف دي أيضا بيتأطر في مجال مساهمتنا الإيجابية في إعادة بناء السودان. نتمنى في القريب العاجل نصل لمنظومة الدولة المدنية والدولة الديمقراطية اللي هي بتساعدنا في المساهمة الإيجابية في ربط السودان ومؤسساته الأكاديمية بالجامعات الأمريكية، وإعطاء الفرص للباحثين السودانيين وللطلبة العلميين ولكل المؤسسات بعد ما يقارب من أكثر من ربع قرن من المقاطعة من المؤسسات الأمريكية للعودة تاني وللمساهمة الإيجابية في ربط العلماء السودانيين بالسودان. الأنشطة بتاعتنا اليوم تمت أيضا في جمع كبير من الممثلين للحركة المدنية وللشباب في الولايات المتحدة الأمريكية، خصوصا في المنطقة بتاعت واشنطن دي سي. والنقاش بتاعنا كان حول كيفية مساهمتنا الإيجابية في الحراك في السودان، وكيفية الإسراع بعملية المساهمة في بناء الاستراتيجيات. وصلتنا الأساسية كانت مع زملائنا الأساتذة الجامعيين في السودان، وحنواصل الأطر بتاعتنا إلى إعادة بناء البلد إن شاء الله بمساهمات إيجابية في مجالات مختلفة. أنا بمثل في الرابطة دي السكرتير بتاع الشؤون بتاعة التطوير وأيضا الاتصالات، ودي لجنة التسيير. إن شاء الله بكرة حيكون عندنا الجمعية العمومية الأولى، واللي هي حيتشكل فيها الجسم بتاع الرابطة دي اللي هو فيه علماء من معظم الجامعات الأمريكية السودانيين الموجودين، وأيضا بمساهمة بتاعة أشخاص كثيرين ما وفقوا في الحضور معنا في هذا الجمع الكريم، لكن ساهموا بآرائهم وأفكارهم في الجمعية دي. الرابطة بتاعتنا دي أو الجمعية دي مكونة من عدة مكاتب، ومعي هنا زميلي بروفيسور أمير إبراهيم، هو واحد من العلماء السودانيين في مجال الزراعة في الولايات المتحدة الأمريكية، واحد من أيضا العلماء في مجال
زراعة القمح عالميا، وأمير هو السكرتير بتاع جمعيتنا دي، وهو واحد من المؤسسين لجمعية السودانيين الأمريكان الأساتذة الجامعات بالولايات المتحدة الأمريكية. السلام عليكم ورحمة الله. سعيد بوجودي معك أخ سعد، وسعيد بوجودي مع بروفيسور نمر، ويعني كان فعلا اليوم لقاء جميل جدا. هو اللقاء الأول حقيقة لأساتذة الجامعات السودانيين الأمريكان في أمريكا، وحقيقة كان عندنا نحن برنامج ثار جدا في المجال العلمي، لكن يعني ظروف البلاد الأخيرة لم تتح لنا يعني عقد هذا اللقاء، وتم تحويره يعني لظروف المرحلة يعني في السودان. البحوث العالمية يعني اللي بتعمل خارج أمريكا من قبل الجامعة بتاعتنا تكساس A&M يونيفرسيتي تفعل عن طريق ما يسمى بالبورلوغ انستيتيوت، اللي هو معهد بورلوغ. وبورلوغ ده كان لو سمحتوا به هو يعني الأب الثورة الزراعية اللي قضى وقت كبير كان في منظمة اسمها سيميت في المكسيك، ولكنه في آخر أيام حياته قضى يعني الكارير بتاعه في تكساس A&M يونيفرسيتي، فسمي المعهد على اسمه. والمعهد يعني عنده شغل في كثير جدا من دول العالم، في أمريكا الجنوبية وفي آسيا وفي أفريقيا والشرق الأوسط، وتقريبا يعني بدعم ما يبلغ في العشر سنوات الأخيرة يمكن $55 مليون يعني دعم مادي من كثير من المؤسسات اللي بتدعم البحث العلمي، يعني مثلا زي وزارة الخارجية الأمريكية، أو مثلا USAID، ما يعرف بنيفا، أفري، دي كلها أكرونيمز لإنتيتيز بتعمل فاندنج للبحث العلمي. فعندنا نجاحات كثيرة خاصة في مجال القمح يعني في كثير من الدول. يعني حتى التيم بتاعنا نجح في إنه يضاعف إنتاج القمح في تلك الدولة من يعني 1.5 طن للهكتار ل 4.5 طن للهكتار. عندنا عينات تزرع في تركيا، عندنا بعض العينات يعني تزرع في أستراليا بجانب القمح، يعني برضو في ما يسمى بالأوتس يزرع في تلك الدولة. فعندنا مشاريع كثيرة اتعملت في دول زي تونس مثلا، حتى كان في شغل في جنوب السودان، ما كان في تركيز على القمح، لكن يعني كان تركيز على أشياء أخرى تخص الزراعة في تلك البلاد. المعهد عمل شغل كثير جدا في دول زي إثيوبيا وتنزانيا إلى آخره. فيعني هذه التجارب الثرة الناجحة التي حققت في كثير من دول العالم، نحن كنا بنشعر بالأسف إنه نحن ما قدرنا نعمل الحاجة دي ونوصل السودان بالنسبة لظروف المرحلة والحصار الذي مورس على السودان، لأن السودان كان دولة في تلك يعني الفترة يعني ما كان عندها يعني الهيومن رايتس ريكورد بتاعها كان يعني لا يسمح بمساعدته في تلك الفترة، يعني حتى وضعت على قائمة الإرهاب من قبل أمريكا وكذا. وكلام ممكن تتكلم فيه يعني في إنه هل كان ذلك صحيح، وتأثر به الشعب السوداني يعني إلى حد كبير. ولكن الشاهد في الموضوع إنه نحن ممكن نعمل يعني أشياء كثيرة جدا تساعد السودان، ولكن للأسف ما كنا يعني لم نتمكن من ذلك نسبة لظروف المرحلة. ولكن يعني الوقت غير الوقت، يعني الوقت الآن ملائم إن شاء الله، خاصة في ظروف حكومة مدنية ديمقراطية، في إنه نرجع نجيب الدعم المادي من هذه المنظمات التي تدعم البحث خاصة في دول إفريقيا، جنوب الصحراء، زي السودان. وإن شاء الله يعني أنا متفائل جدا في إنه المستقبل حيكون واعد وظاهر جدا بالنسبة للسودان، خاصة في مجال الزراعة، لأنه إحنا ما عندنا حاجة غير الزراعة صراحة، نعتمد على لتطوير اقتصادنا في السودان يعني. في شيء يعني آخر أنا أريد أن أذكره،
وهو إنه نحن ما عندنا طمع في أي وظائف حكومية أو وزارية أو إدارة هيئات بحثية أو كذا. نحن زاهدين في ذلك. كل ما نود أن نفعله إنه نساعد السودان، لأن السودان هو اللي علمنا وربانا، وده جزء من رد الجميل لأهلنا في السودان. طبعا في نقطة أساسية بدأت تظهر في المرحلة الحالية عن أنه السودانيين في الخارج وأصحاب الجوازات وكذا. نحن جزء أصيل جدا من الشعب السوداني، ولا نقل سودانية من أي شخص في الداخل والخارج، ومعظم السودانيين اللي في خارج السودان أو أصحاب الجوازات الأجنبية هم ناس ساهموا مساهمات كبيرة جدا في مجالات مختلفة في خارج السودان. الآن هدفهم الأساسي هدف وطني في إعادة المساهمة دي لداخل السودان، وزي ما قال زميلي بروفيسور أمير إبراهيم، الهدف الأساسي منها ما أي مكسب داخل السودان غير مكسب الوطن. فنحن جزء أصيل من الشعب السوداني، ومساهمتنا حتكون مساهمة أساسية كأي مواطن سوداني، وهي الدولة في السودان محتاجة للكل لإعادة البناء بدون أي فرز وبدون أي إقصاء. وده رأينا نحن الأساسي إنه مكونات الشعب السوداني فيها ما يلزم. لو لقت القيادة السليمة ولقت البيئة السليمة ولقت الدولة الديمقراطية اللي بتساوي بين الحقوق والقانون فيها هو الأساس، والفرصة بتاعة الإبداع للشخص السوداني، الجميع حيساهموا فيها بدون فرز، ونحن جزء أصيل من هذا الجميع. وما ننسى إنه يعني في شهداء قدموا أرواحهم يعني لخلق واقع جديد وحكومة مدنية وديمقراطية. فنحن كونه بس يعني نضحي بمجهودنا وبوقتنا، لا أقل شيء ممكن نعمله من غير أي مقابل مادي عشان يعني نساعد السودان لأنه يكون من يعني مصاف الدول المتقدمة في أفريقيا ويمكن عالميا إن شاء الله. حددنا مبادرات مختلفة عن كيفية التواصل مع السودان، وتناقشناها الليلة مع مجموعة الأساتذة الموجودين كانوا في جمعنا الكبير ديل، وهم ناس من أفضل العلماء زي ما ذكرت سابقا في العالم في مجالاتهم المختلفة. وشفنا الأطر بتاع إنه كيف نخلق التواصل على المستوى الفردي وعلى المستوى الجماعي، وكيف إنه نعمل تواصل مع الجامعات الأمريكية اللي هو مجهود بدأ في السودان ونحن شاركنا فيه في مؤتمر في نوفمبر 2018. هذا المجهود حيتواصل لكن بصورة منسقة جدا وبتواصل مباشر لدعم مؤسسات وهيئات تخصصية. مثلا ذكرنا إنه جامعة الجزيرة هي مميزة في الزراعة، حيكون دعمنا يتركز، ده واحدة من الأمثلة، وفي أمثلة تانية إنه ندعم جامعة الجزيرة في مجال الزراعة، جامعة السودان في مجال البترول والطاقة، مثلا جامعة الخرطوم مثلا في مجال الطب، دي أمثلة، جامعة شندي في مجال الدراسات البيئية، جامعة النيلين أنسوون. هنحاول نبني مراكز تخصصية ونتواصل مباشرة مع الجامعات ومع المؤسسات الحكومية، وفي نفس الوقت نحن ندرب الناس للعملية بتاعت التواصل المؤسسات الحكومية مع الجامعات، وأيضا تواصل الشركات ومجالات الصناعة في السودان لو كانت في القطاع العام أو الخاص في الجامعات. بكده بنكون وصلنا لنهاية الفلوج. شكرا لكم كثير، وبإذن الله إن شاء الله الفترة القادمة أقدر أقدم لكم نماذج أيضا تكون مشرفة ونماذج يكون فيها أمل وطموح إن شاء الله لنا كلنا مع بعض. السلام عليكم، في أمان الله، نترككم على خير.